فول. ها. منورة الموصل بينا. ايه، شوف الاجواء الممطره. طبعا انا ما جاي للموصل ابد، فاليوم عبود قال راح نفركم بكل الموصل. الموصل اليوم ان شاء الله اسوي لكم برنامج. إن شاء الله. الصبح. حبيبي. الليل نبقى اليوم. يلا اليوم حبيبي حسوني، للصبح نورت نبقى. قلبي. حبيبي عبود، دور واحدة. والله خاف صدق انت. ما نايم وانت نايم، شلون يطيق قلبك ابو محمد؟ ها؟ راعي وجه مع رونالدو البرازيلي. تخيلوا من البارحة كل شي ما ماكل، من البارحة ما سمك اذا شفت الستوريات. اليوم الفالنتاين، ها؟ ايه.